في الأول الزولاك وإذا كيدي سلان الساين قدانا نهضر شوية في لاكتواليتي على جاسكا داين على نيك جاسكا ثموه القبايل. بون خ مغدا منو عندها نقل شوية في الماتش نيال جاسكا هكذا ستاد ماليان. هاد نقل لا في لي زاربيتر ديزينيهم باش كذا يفون فير لا رونكونتر نيال بروشان ديمونش بروشان كونتر لا جاسكا. انا هضر في الاستاد نيال جاسكا نتموت القبايل قلان تراجوت رساي ومازال. نهضر دا شويه في خالف محي الدين واحد كومبيتيسيون واحد لونترتياس يخدم كومبيتيسيون. هاد نقول لا غنهار لافار بالعمري نكون ازلف لونسيان ديريكسيون كون جو ندي لونسيان ديريكسيون يا ريشان انسي سويت واحد يتمولود انسي سويت. دونك كي نزرم لا ميطون ثم زواروث جي اس 4 كش مسب منبوط. لا ديفونس بن شريفة عيط عبد السلام سوياد هكذا كروم. وميليو التيران ساعة بن عبدين بنوا بن شايرة. لاتاك غنو بن سايح الطوبال هكذا بولحية. دونك اكس حمرون يرد بن سايح على بلاصيس جا الطوبال الكوتي. Donc la première mi-temps, dans Giasca, elle s'est fait encaisser un but. Et la défense, bien sûr, l'attaquant malien, il a sauté ces jours d'une balle arrêtée. Un attaquant, et face, c'est Mbot, il n'a rien fait, parce qu'il a d'être le ballon. Mais bon, ça arrive. هذا شو كان البيوت ني دي جا ذا جياسكا تصفى ديك 79 دا نوتر فيزاج من اثنين ثلاث تخدم لا ديفونس اون بلوك ومن بعد قلت ريتي اوبليجي داتاكي دو ديفلوبي ان جو. دونك سي فريمون ديفيرون بارابور وقت ماركين ان بيوت. Il y a toujours bien le milieu et c'est le point faible de GSK. داير داين ديسوين الماتش يعدان بلي نخص فريمون الميليو وإذا كان يدي سوفوان البالون لي زاتاكون. اما كان بونوا سي ان جوار كي ترو ديفونسيف سدير البالون يتسرى توجور ترو البالون في ليو ديروها بزاف عندها دي سوليسيون لي زاتاكون نتا زعما 60% لي بالي سيكري تسرى نتا ردفير ضاعي واشو مي بون. سينو قميدي الحق عبيدي بن عبيد الميليو تيران il رامني بوكو دو ستابيليتي لا دانيير فوا ويد بزاف لا ستابيليتي بوكو ميو كافون. دونك دايني يقرز مليح جاسكا. ما الى الدوزيام ميطون دونك الدوزيام ميطون يسوفر وين لافان يسوفر بنوا يسشمد رايح يشوف هذا عند طوبال يسشمد يمكن يسحمرون. جو بونس دا عند سايد ليكيب كي فا ريكوندوير الماتش بروشان. دونك il a ramené plus de fraîcheur à l'attaque et milieu qui a donné les fruits marqués d'un but. Malheureusement à la dernière minute l'entraîneur l'arbitre كيسنا. Moi, à mon avis, c'est un penalty marginal, mais c'est l'Afrique. C'est un penalty marqué donc, avec un score de 2-0, 2-1. Mais le but marqué, il a retourné. ذا juste de répondre à les commentaires وذاك اللي دخلون انك اسكو عبد السلام واحد حمرون بن سايح ماشي ماشي الجزائريين كيكون لينا كان ذي القبائل باسكو هضرت قبايليت. سي با بور فار اون بوليميك كي فا دخل مع شتاي نو سي جوست مون اكسبيريونس ولاش من هنا كي فالوريزين ما الا فالوريزي تاع العمري كتشي. الجزائر سي كلاسي مازالت المغرب العربي الكبير كي ما ريبريزونت با دون الجمهوريه الجزائريه العربيه الديمقراطيه المسلمه qui je fais pas partie Genshtaye, donc je dois m'identifier à chaque fois. Sinon, le reste, je m'en fous. J'ai mon idée.
باسكو كيهضر تقبايليت هذا هو إذا يهضر تقبايليت بور لانستون أنا عاود كدا عويتن بالك زمر القبايل دايو يعني ماراسيسن ويني واش راه سلغ يهضر تقبايليت على عندرا بون يمازيغهم بلي كدا قبايلي يقلاو دونك لو بروشان ماتش هادي سانونس تري ديفيسيل ماشي دون لو ريكتونغل فير سي لاربيتراج دابري لاربيتراج هناك apparemment c'est des vendus. Donc le principal arbitre Ahmed Sékou Touré d'après un Israélien d'Adran قرناك يكسسني الوداد كازابلانكا 3 pénalty franches. Donc vous voyez c'est un petit peu le genre d'arbitre. السلام بليك جياس كان ديال الديبار تكماسي ديريكت تماركي ان بوت لي دون لي 25 بروميير مينوت ندا باش كتشوف غد باسكو سي سور كتشمل افيك ان بلوك ديفونسيف هاد تشمل لي ماليان مي ما تماركي اصلا سي سور كي دو سورتير دو لور طانيا لكن قارن سلام ما تربح سلام ما تخمم دا ريزولتا العالي مليح مليح. L'entraîneur Denis Lavan a décidé peut-être la même composition que la deuxième mi-temps de match à Adam. بالك décidé des changements, a décidé le nouveau joueur JSK de recruter Kelanga, normalement si je l'ai bien prononcé. كاين هنا نعاود كاين لو ميليو دو تيران جياس كان شويه un petit peu vague que ça se passe un petit peu où il y a un problème ou un attaquant de pointe sinon ça va dans l'ensemble toute l'équipe répond aux directives de l'entraîneur et de nos attentes. On a des sujets تانيين. Donc les arbitres داينا نخدم هذا الفلسان دونك تنعدي على الستاد دو لا كابيلي انا مع توبلو الناس لا دي بوطر كاس السمين لكن تزرم لا جي اس كان جوست ويد لا تروازيام كوب دو لا كاف consécutif de la CAF elle a eu la promesse بليك تخمن un stade INSEAD, d'accord. Donc ça c'est en 2005 je crois, si je me trompe pas c'est en 2005. ومن بعد الميداين de 2010 5 ans après باشيك مسفهمن deux entreprises youth espagnoles avec الحداد تاع الحداد الدلث. Et malheureusement avec les Israéliens qui les Espagnols tellement ils sont sérieux, c'est des Européens قبلنا الرشواني قبلنا الخداع قبلنا à un certain échelle donc روحن ils ont résilié le contrat روحن وسن les Turcs يكتمشى بين روا عرب نيكل الخبثة باش كتشن واحد وذاك يكتشن تمورت. Donc le coup d'envoi les travaux c'était le 15 mai 2010 à 9 jours مازال الستاد ريفو كرا c'est un stade de 50 000 places voilà alors que نزرا بلي Juventus عندها كاس moins cher دانا Juventus 40 000 places وايترين بايرن ميونخ 75 000 places واش من الاستاد c'est rien à voir trois fois le prix les deux stades يكون فيها ومازالوا يفكنا وين نتيجوزو وين نقدموا القبائل مازالوا يفكرها. هذا يوث لا ريفو سويس عندها هناك Juventus de Turin 40 000 places et l'Alliance Bayern de Munich 75 000 places n'ont pas mobilisé autant d'argent. Un stade magnifique mais hors du prix en Algérie avait relevé à juste titre un journal suisse. كاينه ما كيستيون ثورا لو كان حناش ماشي حناش رحم ربي ملال il était là depuis 2010 باسكو يعني
on va pas voir le terrain, l'stadaïa أقبل زعما تلاقى ساعات ولا صافي 2 ans, ça fait 3 ans, parce que je sais qu'il va pousser avec sa rigueur, avec sa transparence, على بليك غادي ديرونجي مليح ديرونجي مليح وذاك يتسكرن الخداع انايا ايتو مام هذاك يتسكرن اوطون واحد لاش يعني لي كا دي اسي سي لا ميم افير واحد دارت لنا شفيغ بون لا تدارت لنا دي مغارن تدارت تديسيدين ايتو تسدو بيان ايتو un jour décidé les jeunes on va prendre la relève نخدم l'association. Donc l'association elle doit être régie par le gouvernement, les rapports à chaque fois chez خدمان et tout. Donc الناس ندم la responsabilité. Ah, très bien de خدمان commencer l'association خدام mais ما تقدر جوني ما نسن. Mais c'est à un moment donné vraiment تخمن un terrain de soccer le ballon il est شول il est jeune. Donc فاش يخدمن رحنا للمينيستر de la jeunesse et des sports, المينيستر de la jeunesse de la ولاية ناس تلاقات تاهم التيران عرفتك من التيران يا با دو بروبليم. من بعد نتلاقى من بعد رحنا لي زافوري الناس خاطيها تلاقات واحد المرة لا دايرة الميريان لا ميريان الوالي 3 ans aucune réponse, même pas les coulisses نتشيع يونس ندير ريبوندي. الور تكمل كان كنيا ولاش اجور من مغارن اللي انت دار نسهم مالا اشتغل نخدم كنيا ان اوتر فاسون امشي خدمن روح روح نخلص انا يوني بيلدوزر ان ناس لي جون ان ناس عندي تبغى ما تخدم ستاد الناس بغات نخدم دايا روح نوينا بيلدوزر الناس ديفريشيا غمكانيه الديفريشيا سلام كاني غنلعب نخدم تيران نلعب فواي تموت نتدار في الحق. وبعد انك بارت تاع المعلم بليك لاسوسياسيون تخدم لا دوموند اي تو دونك سي كوم سي ماك لاسوسياسيون كي ابري لانيسياتيف بعد فين الميد روحنا ردينا تدارت الناس تلاق ان ديبوزي بلانت كونتر لاسوسياسيون هي الناس ما كان دي مغارن تدارت الناس نو ماشي لي جون تيخدمن دني كنت تيخدمن دي مغارن تدارت دي مغارن كي بدايا ديسيدين خدمن الاستاديه. Donc, ni les domaines, ni les affaires, il n'y a personne qui a pu se reprocher parce qu'il y a un double. Donc, là, je sais qu'on a un double gzih, donc c'est les supporters de la GSK. ماشي اللي qui يتحفون في la fin la vidéo المخابثية واحد ذوي كيف كان en même temps تلاقت الاستادي مون gzih. Malgré ويتين الخيانة وصان فو كان فيما زاد باسكو الجزائر سي هكا لي بوي بترول تبومبين تاكرن مي ليسونسيال في كثار داكرة ثاني تبغى مي جاسكا يفو با لا بريفي مثلا دا شو لي زانتيري بيرسونيل افون لي زانتيري لا جاسكا. دونك نعاود جو سوي سور نقرا على السوجي نهار ويس 4 محيدين نخلف واحد كومبيتيسيون ندير هضر سايق الجورنال كومبيتيسيون. دونك كومبيتيسيون السايق انايك حناشي بون خلف انايك حناشي ام لا جي اس كا مي بوكو بلوس لالجيري جو سي با سندير ثورين كاينين تزران بليك لي زونترفيو تما كانت تستعرف ومن بعد تستردوين وإذا كي تستردوين الفرنسي يخدم ذاك الفغان لور فاسون. Mais dans ce message, enfin, voilà, est-ce que ils veulent rassurer les autres? Non, parce que il y a un doute. Enfin, voilà, voilà. حناشي aime la GSK mais beaucoup plus l'Algérie. Là, c'est. Enfin, voilà, là, يتفهم بقى على ما بليك il y a beaucoup de répondants فاش تايا وإذا كي لان كونترا عين الهضرة كايا. Mais vraiment, c'est un journal de sport, avec un sport, that's it. T'as pas besoin de faire ça, Zama. On va rassurer les autres régions, Zama, les autres équipes.
كون كون تحبي لالجيري دونك ويفانا ربعض غادي تفهمان جورناليست باسكو هي وحسارة دا هضريك خالف محدين ستا كرون مسيو اي تو وذا عني زرانيك افيك مون ديفان فرار عبد القادر اون ا باني لو ريجيوناليزم صدير ثورة ذايا هضر ديك لي زاني 70 80 ils ont banni le régionalisme ثورة ذايا le régionalisme سي كوم سي ثورة ذني كنيس القبايل يخدم لنا ريجيوناليزم الوغ كو ذنو هني راح تتزرم لي زونترفيوني واحد لي زونسيان جواريكل إني كلش السطات واش شي من راه نتصبون ندكاثن ولاش ليكيبا واش نروح صفت لي فاب ما اسمع روحنا نلعب نديدس شوفوا عندي نساني كزيس ايه ما زرم اي مالغري اي نيس نخدم الانستيزيون مثلا نعمل كيف قال لي جورناليست من لي ريزو سوسيو mais mazal ils essayent de manipuler l'information ils essayent de dire n'importe quoi إن كيجي لو دي او يفور داغن الجزائر يتفكا دكرا يتفكا دارا اشما دونك جاتون سدير دوبوي ما نيسونس ازو هكا شويه الجزائريين صغيره دونك كنت نتفرارا نتج صغربال كاينين بور لاستون جياسكا نهضر في جياسكا نهضر في سبور مي باش زعما تشبح من بلي الجزائر مثلا السطاد يغتبرومي الجزائريين غير في نسارة شحال لي زانفراستركتور ريان دي تو ايه الريجيوناليزم يسمى ماشي ذني كي تخدمان ذنو هني غير تخدمان بغانا ثورا عاود انا نهضر معايا فلان كني كزيك داير زرام كريين تيد جياس كابيليا ومن بعد رانت الكوكبيا رانت سرع الكترونيك تيزي وزو جات ماشي كي من بعد تدار ريغارد لاشارنمون في موش القبايل دو ريجيوناليزم سي او كي لون كريي ماشي نكني غنتحفو توجور مامي ويدا كيكزران ديالنا نتحفو ياسن لو بيان مي ابارامون كاين يقارن تايون سويلو il te fuis-le il te suit تبعيد هذه رولا ساكدي تبع دونك arrêtez de les suivre qu'on doit faire notre avenir nous-mêmes et c'est tout اسكو زرم الا ينوس عندنا يدفكن الحاجه ثذرين ريان مثلا ثذرين ذنو انت كي بران initiative خدمت واحد سنت سي غراس ا il y a pas les autres régions ولاش rien juste la Kabylie عندها خدمن واش يزمرن لي فيلاج لي بلو بروبر سي مانيفيك يعني خدمن تالمو وتاع سنه ربي لي طايين لي زوط ريجيون تبعنا خدمنا لو فاسون اني واش يزمرن انا نخدم فريمون صافي بليزير زرا كان لي فيلاج اخويا سنين تمشي للجزائر كاش نزدا العقليه ماشي كيف ماشي لي ميم زيسبوار ماشي لي ميم ثمغلي ماشي كيف نتخمم غنقرا تاع السبور يعني انو راه الداني بوين le dernier point c'est 5e on a Blamré واحد هازنا في l'ancienne direction دونك بلعمري سي ان جوار اللي قاعد نقرا جياسكا دونك مش فيها عدد في جياسكا تالمون نعاود اختي راسها كوي خير وقتها كني تالمون يا بوكو دو ماغو يا زرغاريك لي زونفون دي كلوب بزاف سي تو دونك زرا كان كتسلا لي ريزولطا تابع لي ريزولطا اي تو مي با او بوين د زرا من هو الجوار من يلعبن تو دونك كومبيتيسيون دون ان يون لارتيكل دان توجور إني بالعمري يهضر الناس je ne suis pas kabyle mais je suis prêt à mourir pour la GSK ça fait plaisir mais إذا شو كان ترى وين وإذا كي ترى دي كريتيكين نمد نخدم لي ضربوني وإذا كي يهضر لي جوار استقباليت ويلو كانوا سنت دار ترى ذا دينا بيرسو سنتو قاره فاهم إيه واش ديني je suis pas kabyle je suis pas enfant de club mais je suis pas kabyle
enfin on s'en fout, hein. C'est-à-dire يعني ماشي كان ولا كيدار دي كريتيكين ابري c'est juste pour vous dire يعني يعني les autres régions هضرنا كاين. دونك ليستوار بلا عمري باش كيديروا لا ليتر دو ليبراسيون ينس غير هي يدموندياس 1 مليار بيان سور سو لا ديريكسيون هوية يدموندياس 1 مليار إنيس ما بغيتي تفكر ليبراسيون عاود 1 مليار ومن بعد الميسين يسولك واش غير 1 مليار ينسيها عاود 600 مليون ومن بعد ميراغو سي 500 مليون يزيد يسعى واش يتحبسن واش بغانا نستات ليبرين باسكو بغان وإذا كيثوراسينايا أسلعبن لي جوارني دوينو هنيا باش يكسرو عندنا فالور كاع المارشي البالون الجزائر وززنا كنا بغانا نخمم داغن نخمم دائما حتى نتا تسلم ديالك كنت سعدي تسلم سطيف يقولون بأنك خدعت حناشي قلت له بأنك ستمضي في النصرية ما خدعت لا حناشي لا والو وبعد ذلك ذهبت حناشي أنا شوف حناشي نحتارمو كرئيس ونحتارمو كإنسان كبير ونحتارمو خاطر رئيس تاع شبيبة القبائل. أنا ما خدعت حتى واحد خويا محمد. أنا شوف أنايا كاين الناس يقول لك خدع النهد كاين الناس يقول لك خدع حناشي دوك واش وليت أنا وشكون أنا أنا شوف خويا أنا حناشي عيط لي كانوا شوف كان واحد ما نذكروش الاسماء انا باش انا ما نحبش نهضر باسكو كان عندك مشاكل مع المسير الازلاف والله فوالا كان عندي مشكل معاه منا عيطوا لي راني شافي عيطوا لي في الليل نبقى غنعاود الناس كاع على بالهم عيطوا لي الزوج تاع الصباح ما كان يهمهم وين نسيني وين الاخر كان يهمهم لي جوار اللي جابوهم هما يلعبوا وبن عمرو يروح ما كان يهمهم وين نسيني يعني هم الذين دفعوك للمغادره وكان يهمهم ثاني الحاجه اللي كانت تهمهم اكثر من هذا الشيء 500 مليون تاع ليبراسيون هذا ما كان قال لي جيب 500 والله يسهل من قال لك ما شفتوش مام با فاص انا حناشي كي رحت ديت كوارطي ما تلاقيتش كامل به قلت له يا ودي الا نجيبهم لك قال لي جيبهم لي اسباس ديت له دراهم اسباس والله العظيم كيما نحكي لك ديت له دراهم اسباس والله يا شيخ ما تلاقيت به شوف ما هذيك الضربه ما تلاقيت بحناشي ما شفتو حتى كي سينيت وانا كنت في جياسكا انا في جياسكا داير في راسي خلاص نحبس لتما خاطر كنت في جياسكا مليح مع بريزيدون شغل نسيني بلا ما نقرا كونطرا متفاهم مع رونوفلي قبل ما تخلص كونطرا تاعي ومن بعد الظهر هذا البنادم هذا الله يهديه دار لي هذا الاخر قال لك يروح ومن بعد انا جبنا فلان ولا فلان لازم يلعب قال لك روح غدوه ان شاء الله طلعت تيزي وزوني شباب في رمضان طلعت ليهم في الديبي قال لي مليار قلت له انا ما نجيب لك مليار انا انا شكون انا ما عنديش انا مليار. بعد قال لي روح غدوه وقيله 3 جور ابري عاود عيط لي قال لي 600 مليون قلت له انا عندي 500 قلت له اسك نقدر نعطيك طرونش ونعطيك شاك ما كنتش نهضر مع حناشي ديريكت نهضر مع المسير واحد مع سكريتير عمي حسين وكان واحد عمي وعلي نحييهم مع المناسبه قلت له اسك نقدر قال لي يا ودي ما كاش قال لي جيبهم اسباس ويجي وكيما كان الحال انا فاش ديتهم راني شافي شكاره كحله راني شافي ديت 400 مليون شوف راني شافي ديت 400 مليون راني شافي ديت 400 مليون نعم ديتها معايا ومن بعد قال لي يا ودي 500 انا ما لازم تزيد روح جيب من هذيك 100 مليون ومن بعد راني شافي عيط الواحد نسيبي عيط لنسيبي جاب لي 100 مليون هذيك عطيت له وكما قلت لك والله ما تلاقيت بحناشي ما هضرت معاه ما والو والورقه تاعي كانت واجده غير عطيت له الدراهم حسبته انا قاعد نحسب معاه استنيته عطيت له عطاني الكوارد تاعي وقال لي الله يسهل. ما هو الامر دونك تنتزرى ما يتما وإذا كني بغانا نخدم ان كرون كلوب الدوغا لنا دقلنا على ديريكسيون خدمنا انا كان خدمنا ولي جوار تونس فوالا هذا شي بغانا نخدم دونك ثلاثة قاد صفا من دار ندير 500 مليون عيب شوي سور وكشي من راه الكونت جياسكا وذا لا جوستيس الجيريان ما ديكلارينا شتي سور ان بلاطو comment tu vas faire confiance à une justice pareille يثمرث les institutions تمرث كم تاي دونك يكون ثاني مير فنوان على بروشين فيديو